وأكد وزير الخارجية الصهيوني جدعون ساعر أن ما يفعله اليمنيون بالنقل البحري في البحر الأحمر أمر لا يمكن تصوره. وزعم خلال مؤتمر لمنظمة الأمن والتعاون في أوروبا أن من الصعب تصديق أن المجتمع الدولي غير قادر على فرض النظام العالمي على اليمنيين حسب تعبيره، في إشارة إلى استمرار الحظر البحري المفروض على الملاحة الصهيونية منذ نوفمبر الماضي. وقال خبراء عسكريون أن تصريحات ساعر تؤكد نجاعة العمليات اليمنية ونجاحها في إيلام العدو رغم محاولة التكتم على تفاصيل تأثيراتها.